السلام عليكم. اليوم غنصايب معكم ال crème caramel او ال flan ديال الكراميل، كيجي بحال ديال الزنقة تماما او احسن. صايبوا السحور ان شاء الله. درت هنايا 5 ملاعق ديال السكر سنيده، خليتهم يذوبوا، ومن بعد ما ذابوا ليا درتهم فوق من ال moule ديالي في الطبقة الاولى. الطبقة الثانية درت فيها 4 ديال البيضات، خلطتهم مزيان وضفت عليهم 2 معالق كبار ديال السكر و vanille واحد، خلطتهم مزيان حتى تجانست ليا مزيان باش تيبان لكم بياض بحال هكا. عاد باش غتضيفوا عليه نصف لتر ديال الحليب وغتزيدوا تبقاو تخلطوا وتخلطوا مزيان. خاص كيبغيو التخلاط بزاف هاد ال crème caramel. بامكانكم تضيفوا عليه اي ملون بغيتو، انا فضلت انني نخليه بحال هكاك. من بعد غتاخذوا واحد الصفايه وغادي تخويو فيها هذاك الخليط فوق منها باش ملي يكون يطيب لكم هذاك الخليط مي تعقدش لكم، حيت عندنا هنايا البيض والحليب. من بعد خديت واحد اللاطه درت فيها هذاك ال moule ديالي، من بعد ما غليت واحد المقراش مزيان بالماء غادي نخويه على هذيك اللاطه ديالي توصل النصف ديال ال moule ديالي. من بعد غادي ندخلو الفرن، غادي نخليه لمدة 35 حتى 45 دقيقة. بالنسبة اللي غادي يديروا البوطه ديال الغاز خليوه غير 45 دقيقة، اما اللي عندكم ديال الضو ديروا 150 درجه لمدة 35 دقيقة، وجربوا راه كيجي لذيذ وبالصحه والراحة.